بقوة التفكير ما بقيتش كنقدر نعاس ولا ناكل. عييت كنفكر والو، ما جبرت حتى حل. الخدمة ما كافيانيش، دقيت جميع البيبان صحاب العائلة ولكن حتى واحد ما نفعنا. حنا في زمان ما فيه لا حنين ولا رحيم، خصك تعول على راسك وما توقف حتى على واحد. عييت كنخمم، هو يجيني في بالي مول التوارج. فتشت على نيمرتو، عيط له. سلمى: الو. مراد: الو، اهلا ميكانيسيانه، ياك ما طلعت لك في راسك قراصه؟ سلمى: باش عرفتيني؟ مراد: من صوتك. سلمى: تبارك الله على الذاكرة القويه. مراد: اكيد، هذه هي طبيعة العمل ديالي. هو ça va، اش كتعاود؟ ياك لاباس؟ كيف وقع جينا في بالك؟ سلمى: عيط لك نشوفك واش باقي في كلمتك تدبر لي شي خدمه. مراد: طبعا، انا دائما قد كلمتي وفوقاش ما بغيتي. سلمى: شكرا بزاف. مراد: ما كاين مشكل، غدا نتلاقاك في الوقت اللي يناسبك، OK؟